الدقة لا تجي فيه. دابا نرجعوا لبلادنا. السي عزيز أخنوش خرج هاد السيمانة بواحد المذكرة كيوصي فيها الوزراء نقصوا من التقشاش وزيروا الصمتة. قال لك بغى يحسن النجاعة، ومع ذلك متفائل، وقال لك النمو غيوصل ل 5.2%. تبارك الله على السي عزيز. واش هاد النمو غنشوفوه في اللحم والبيض ولا غير في الوراق؟ المهم هو الواحد يزير الصمتة حتى يخرج فيه الجوع، والمهم هو المغرب غادي القدام، واخا الجيران والبعيد نايضة عندهم القربالة. ونزيدكم واحدة أخرى، السي وهبي وزير العدل أعطانا الحصيلة ديال العقوبات البديلة. قال لك سيدي 782 واحد خرجوا من الحبس بسبب هذا القانون الجديد، يعني فوضى بلا حبس. اللي دار شي زبلة يقدر يخلصها بتمارة في الزنقة ولا خدمة اجتماعية. مزيانة هادي، اللهم يصبغ لنا الحيوط ولا ياكل لنا العدس في الحبس بفلوس الضرايب. ولكن السؤال هو واش هاد الناس غيدخلوا لسوق راسهم ولا غتولي السيبة؟ ايوا يا الحباب، هذه هي الدنيا. شي.